أسعد الله مساءكم من جديد. دي قناة شغل عقلك 2030. احنا غيرنا اسم القناة عشان جات لنا مراسلات ان هم مش بيعرفوا يلاقوها على اليوتيوب، فشغل عقلك 2030 هتلاقوها بسهولة. احنا بنشكر المتابعين جدا، وبنشكر كل اللي بيتابعنا من الدول العربية وخصوصا الجزائر. احنا النهاردة هنكلمكم عن عيب تصنيع موجود في اغلب التلاجات النوفروست، وازاي نقدر نصلحها. العيب النهارده هنطبقه على تلاجة كريازي. وتابعونا، ما تروحوش في اي حتة. دي قناة شغل عقلك 2030، ومعاكم تامر أديب. اهلا بيكم مرة تانية. مبدئيا كده احنا لازم نكون فاصلين التلاجة مدة لا تقل من 6 ل 8 ساعات، ونبتدي نفتح الفريزر زي ما احنا شايفين. هيبقى فيه قدامنا مسمار بنفكه، وهنبتدي نطلع الوش الابيض البلاستيك اللي قدام مننا دوا. هو بيبقى عبارة عن كليبسات، بيطلع معانا بكل سهولة زي ما احنا شايفين. بيبقى فيه بعد كده الوش اللي هو بيحفظ السربنتينة بالمروحة. برضو الوش ده بيبقى مربوط بكليبسات. بنبتدي بمفك كده عادة او اي حاجة نقدر نطلع الكليبسات دي زي ما احنا شايفين في الصورة، ونسحبه. كل حاجة نعملها بالراحة عشان مفيش اي كليبس من دول يتكسر، لان لو اي كليبس من دول اتكسر الوش مش هيركب مكانه تاني. فنبتدي نشتغل بالراحة جدا، واي كليبس مش طالع نبتدي نبص عليه تاني ونطلعه. زي ما انتوا شايفين كده كان في كليبس في الناحية اليمين، وبعدين طلع بكل سهولة. ظهرت قدامنا دلوقتي المروحة بتاعة توزيع التبريد والسربنتينة. في تحت مطرح ما انا بشاور بالمفك كده في حوض. الحوض ده المفروض بيبقى فيه سخان، بس السخان ما بيقدرش يدوب التلج اللي جواه، فالتلج ده بيفضل موجود، والتلج ده بيسد الفتحة بتاعة الراجع اللي المفروض تنزل المية بعد النوفروست على الموتور تحت او على الدرج اللي جنب الموتور. فالمشكلة كلها بتكمن ان التلج ده بيفضل يتجمد لحد ما الفتحة دي بتتقفل، ويبتدي ما يعملش برودة في التلاجة من تحت. بيبقى البرودة موجودة في الفريزر فقط. احنا بنبتدي نشوف مكان الفتحة دي موجودة فين، وهي غالبا في اغلب التلاجات بتبقى موجودة في الشمال، او لما نبص من ظهر التلاجة هنلاقي فيه خرطوم نازل منها زي ما احنا هنوضح في الفيديو. دي السربنتينة، حتى لو السربنتينة عندك عليها تلج، دول المكثفين بتوع البرودة والحرارة. واحد مسؤول عن ان هو يشغل السخانات، والتاني مسؤول ان هو يزود البرودة في السربنتينة. حتى لو السربنتينة دي عليها تلج، احنا كده كده ايه، ده المكان اللي بينزل منه المية. دايما تلاقي فيه فايز مية كده نازل، لان الراجع بيبقى اتقفل اللي هو بينزل على الدرج، ومفيش تبريد في المنطقة بتاعة التلاجة من تحت. هنبتدي برضو كده بالراحة نفك الشبكة بتاعة التلاجة. مش هنفكها كلها، احنا هنفك بس يعني جزء منها اللي احنا هنقدر منه نفك الخرطوم بتاع الفايس عشان نشوف الراجع بتاع المية اخباره ايه. بلطف كده هما بيبقوا حوالي 3 مسامير، هنفكهم بالراحة برضو عشان
ما نكسرش الشبكة بتاعت التبريد بتاعت التلاجة. ده مكان الخرطوم بتاع الفايز. هنلاقي فيه برضو مسمارين هنبتدي نفكهم زي ما انتوا شايفين كده في الفيديو. وده عبارة عن كوع بلاستيك هنشده بعد ما نفك المسمارين، فهنلاقيه خرج معانا بكل سهولة زي ما انتوا شايفين كده. ده المكان اللي المفروض بيخرج منه المية الفايز بتاعة النوفروست لما توصل التلاجة لمرحلة التسخين. هنجيب استشوار، حاجة موجودة عادي في البيت في أي بيت، استشوار، وهنبتدي نسيح التلج اللي موجود في الحوض اللي تحت. فهنبتدي نوجه الاستشوار في المكان اللي فيه الفتحة اللي بتنزل من الخرطوم الفايز الخلفي، ونسيبه لحد ما التلج يبتدي يكون خلاص هيدوب. وبعدين نجيب كاتل في مية بتغلي، ونبتدي ما تقلقش من اي حاجة، حط المية عادي. وبعدين هنبتدي دلوقتي نشوف هل المية هتنزل من الخرطوم ورا او من الفتحة اللي احنا لسه شايفينها اللي فيها خرطوم الفايز، ولا هتنزل من جوه التلاجة. لو نزلت من جوه التلاجة يبقى لسه مازال عندنا سدد في الخرطوم بتاع الفايز او الفتحة بتاعت النوفروست. كده المية بتنزل عندنا من تحت برضو زي ما احنا شايفين، يبقى احنا كده لسه الفتحة بتاعت النوفروست مسدودة بالتلج زي ما هي. هنبتدي ان احنا نكرر عملية التسخين تاني، ونكرر العملية بتاعت المية المغلية تاني عشان نقدر ندوب التلج، لان التلج ده بيبقى زي ما بيقولوا عليه تلج حي، واخد فترة طويلة جدا على ما تجمد، فما بيدوبش بسهولة. فبنكرر تاني العملية بالاستشوار وبالمية المغلية بتاعة الكتل، او لو مفيش كتل ممكن نغلي مية على البوتاجاز عادي. المهم انها تبقى درجة حرارتها عالية بحيث انها تنفع تدوب التلج. وبرضو ماسكين الاستشوار بنكرر تاني، لان الاستشوار بيدي هوا سخن لغاية ما نشوف التلج هيدوب في قد ايه. طبعا الفيديو ده متمنتج ومتسرع، هو الموضوع بياخد شوية وقت على ما التلج ده يدوب. زي ما احنا شايفين كده احنا سايبين الاستشوار بيدي هوا سخن على المكان، وهنا بنرش المية المغلية. بدأ كده الحوض ميبقاش فيه تلج، يبقى فيه مية، بس برضو مازالت الفتحة بتاعة التصريف بتاع المية بتاعة النوفروست برضو مسدودة، لأن المية موجودة قدامنا في الحوض اهي. ده الحوض اللي تحت السربنتينة، ومادام المية دي موجودة في الحوض هتخش جوه التلاجة وهتسرب المية جوه التلاجة، مش في الفتحة بتاعة النوفروست. احنا كده بنحاول بالمفك نشوف الفتحة بدأت. انا كده جايب سلك حديد كده وبشوف الفتحة بدأت تبقى يعني بدأت تتفتح ولا لسه برضو التلج جوه. كده هي الفتحة بدأت تفتح خالص، وبدأت المية اللي احنا بنرشها المية المغلية ما بتنزلش من جوه التلاجة، وبتنزل من الفتحة اللي موجودة بتاعة الصرف بتاع النوفروست. اهي المية نازلة سخنة طلع دخان اهي. كده يبقى العملية بتاعتنا تمام التمام، مادام الحوض اتسلك والفتحة بتاعت الفايز بتجيب مية زي ما حضراتكم شايفين، يبقى كده انا ما عنديش سدد في الدورة بتاعت النوفروست بتاعت التلاجة. كده انا قفلت الخرطوم عشان هجرب تاني.
نقفل وش الخرطوم. المرة دي بقى هنجرب والخرطوم راكب، على اساس نشوف ممكن يكون في سدد في الخرطوم نفسه، فدي تبقى سهلة برضو بالنسبة لنا واحنا فاكين بالمرة، فنبتدي نبص عليه ونعمل له صيانة. كده قفلنا الظهر او الشبكة بتاعت التلاجة. هما برضو عبارة عن زي ما انا قلت لحضرتك 3 مسامير. وهنتمم بعد كده على الراجع بتاع المية لما يكون وصل للدرج اللي هو بيبقى قدام التلاجة من قدام. هنتابعه برضو مع بعضينا تاني. كده هنرجع التلاجة لوضعها، وهنبتدي نحط كاتل تاني. كل ده مية بتغلي، متقلقش من حاجة، خلي المية تملي تكون مية مغلية، على اساس ان المية المغلية بتدوب التلج الحي، لانه خد وقت طويل قوي على ما اتجمد وبقى تلج. كده مفيش اي حاجة بتنزل جوه التلاجة، يبقى انا كده الصرف بتاعي بتاع النوفروست تمام. هبتدي بقى ايه، اشيل الوش اللي قدام ده اللي تحت باب التلاجة، بيبقى فيه درج، ده الدرج ده مخصوص للفايز بتاع النوفروست. ونشوف كده اهي كده بدأت المية اللي احنا دلقناها نزلت جوه الدرج. هنطلع الدرج ده وننضفه، هي فعلا مية سخنة زي ما انا رششها من فوق. هنبتدي نطلع الدرج ده وننضفه لان فيه شوايب زي ما انتوا شايفين كانت نازلة من الخرطوم. كده نضفنا الدرج، وهنبتدي نركبه في مكانه. كل حاجة تركب بالراحة لان هي كل حاجة ليها مكان. نبتدي بقى نقفل، ونقفل بقى شغلنا كده بروقان. نقفل الوش بتاع التلاجة، ونبتدي بقى ايه نقفل الفريزر بتاعنا اللي احنا كنا فاتحينه. دي الهواية ممكن نفكها ننضفها برضو من ضمن الصيانة، طالما احنا كده كده فكينا. هي بتتفك كليبسات برضو، وبتركب كليبسات زي ما انتوا شايفين. كده احنا اهو بنقفل الوش زي ما فكيناه. هو بيبقى برضو ليه كليبسات بندوس عليها كده بنسمع صوت الكليبس ان هو اتقفل. ولازم يتقفل مظبوط عشان ما يعكسش المروحة وما يعكسش دورة التبريد اللي موجودة ناحية اليمين دي. وبعدين هنقفل الوش الابيض اللي المفروض بيوزع التبريد جوه الفليزر وفي التلاجة من تحت. وبكده نبقى احنا عملنا شغلنا 100 شغل مصانع، ولا اي فني ولا اي استغلال ولا اي حاجة، وتعملها وانت قاعد في البيت. وانا يعني احب ان العملية دي تتعمل تقريبا كل 2 3، لان ده عيب تصنيع لسه هم مش لاقيين له حل. بس كده بقى الحل في ايدك، ان انت كل ما التلاجة تعمل كده تقدر تظبطها. الحلقة بتاعتنا خلصت، واشكركم جدا على متابعتنا، ونرجو ان نكون فدناكم واستفدتوا مننا، وتشرفنا بوجودكم معانا. متنساش تعمل لايك وسبسكرايب للفيديو لو الفيديو عجبك، وشكرا على المتابعة.